ما راح تضوجين عليها؟ ابدا ما تضوجين عليها. يعني ما عنده المرحوم، ما عنده اخوه؟ لا، عنده عمامه. عمامه ما يريدها. ما يريد، ما اريدها واقعه. لا مدرسه ولا كل شيء؟ لا والله. وهنا هي شنو اذيتها؟ واقعه عمو، هاي حتى شويت. شويتها؟ اي. وانت يا امها ويهون عليك ما ترديها؟ يلا ابويا يلا امشي نروح نبسي نعالج. مجروح يا قلب اليتامى. يعني ما تطبين، يلا تعطيني فلوس، يلا تطبين ما تاكلين. هذا جدو؟ اي. وين يطردك؟ طردني من الجامعة، الجامعة فلوس والله اخذ السيارة. الدمعة يا.